والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيها المسلمون الكرام أحييكم بتحية أهل الجنة هي تحية مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقدم لكم في الحضور المبارك كلمات في فصيلة القرآن الكريم وقد ورد في القرآن الكريم والأحاديث النبوية فضائل كثيرة لتعليم القرآن وتعلمه وحفظه. أيها الإخوان، الأول قال الله تبارك وتعالى ذلك الكتاب لا ريب فيه، يعني لا شك فيه كما زعمه الكفار والمشركين. ثانيا قال الله تبارك وتعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، يعني قل لأمته يا محمد صلى الله عليه وسلم فليفرحوا بالقرآن وبعثة الرسول صلى الله عليه وسلم. ثالثا وقد ورد في الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه، يعني خيركم بالناس في العرب والعجم الذي علم القرآن وعلمه للناس. فيا أيها الأخوات احفظوا بالقرآن وتعلموا إلى أبنائكم وإخوانكم ونسائكم إن كنتم تريدون الفلاح في الدنيا والآخرة. جميع العلم في القرآن لكن تقاصر عنه أفهام الرجال. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.